إخواني هي شكل تربة بعد التحميص، صارت معنا بهالشكل هذا. هلا المرحلة الثانية بعد التحميص راح نقوم بغسل التربة. غسل التربة مشان تهجينها، مشان نجهزها للماء الملكي. نقوم بالغسيل للمرة الثانية إخواني. هلا راح نقوم بالتنظيف بحمض النتريك كمرحلة أولى. ننظف بحمض النتريك. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا ديروا بالكم من الأبخرة إخواني، الأبخرة كتير سامة. طبعا شايفين التفاعل، تفاعل إخواني عشان نقضي على جميع المعادن اللي ما مرغوبة. كل ما هذا التفاعل بنضيف شوي شوي إخواني لحتى ينتهي التفاعل بالكامل عنا وما يعود النتريك يحسن ياكل شي. ساعتها نغسل بالماء، ماء مخطر، ونرجع بنعمل الملكي. شايفين التفاعل قوي اخواني، لساته شغال وقوي. النتريك لساته عم ياكل بالمعادن الخسيسة الموجودة بالتربة. نحن طبعا هي كل شي بنتخلص فيه قبل الملكي. كل المعادن اللي بنتخلص منها قبل الملكي بتكون أفضل للعمل. تبقى معنا تربة نظيفة ما فيها غير المعادن اللي هي نبيلة. يعني يا إخواني النتريك بياكل معظم المعادن حتى الفضة. هلا نحن بعد هالمرحلة بنفلتر النتريك وبنفحصه، إذا موجود فضة بنرسل الفضة من النتريك، إذا مو موجود فضة ساعتها بنرميه، ما في حاجة إله. راح نضيف شوي نشوف إذا التفاعل بكمل معنا. إخواني ما ضل تفاعل، معناته الحمض عندي أكل جميع المعادن اللي بيحسن ياكلها. هيك إخواني نحن نظفنا التربة بشكل جيد وصار فينا ننتقل لمرحلة الماء الملكي. طبعا أنا راح فلترهم هدول، برجع بغسلها بماء، برجع بحط الملكي. مثل ما ملاحظين ما ضل أي تفاعل للنتريك.